يا بسم الله. السلام عليكم خوتي خواتاتي الاعزاء المشاهدين الكرام، شو اخباركم؟ كيف احوالكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الحال. جمعة مباركة يدخلها علينا وعليكم السلامة والرحمة يا ربي، والثبات والاجر ان شاء الله يكون عظيم عند الله سبحانه وتعالى، والتقبل منا ومنكم يا ربي ومن جميع المسلمين. اليوم خوتي غنحضر معكم الكسكسو بالدجاج والخضار والسميد ديال الذره. لان ديك السيمانة كنت درت كسكسو لكن تقطع لي الفيديو ما كملتش، واليوم ان شاء الله غندير الفيديو باذن الله كامل. نبداو بسم الله تبارك الله، نبداو على بركة الله ان شاء الله. كما تشوفوا هنا عندي برمه هاهيه. اليوم غنديروا بالدجاج، عندي غير شوية ديال الدجاج، ثلاثة طريفات ديال الدجاج هانتوما اللي مغسولين بالحامض والسكينجبير ومسقطرين، هانتوما غسلتو البارح. هانتوما كما كتشوفوا عندي ثلاثة طريفات هما غادي نديرهم هنايا، وعندي هنايا ثلاثة د البصيلات هانتوما كما كتشوفوا، عندي ثلاثة د البصلات ها هما اللي غادي نقطعهم، ها هما عندي ثلاثة د البصيلات. وعندي غنوريكم كيفاش، غنوريكم اخوتي خواتاتي كلشي. وعندي هنايا كما كتشوفوا التوابل ها نتوما، عرفت شي يبان لكم ولا لا. ها نتوما عندي شوية السكينجبير، شوية القزبر، الملحة، الخرقوم، شوية الابزار، شوية التحميره حمراء. ها نتوما كما كتشوفوا غنسيبهم حتى هما كلشي هكا. وندير الزيت ها نتوما كما كتشوفوا، ندير زيت الزيتون بزيادة، كنطيب انا غير زيت الزيتون اخوتي خواتاتي ها نتوما. والخضره هنايا دابا سالينا هادو هنايا، غنديرها دابا تقلى شوية شوية. ما تنديرش انا من تندير كسكسو بالخضره بالدجاج، ما كنديرش فيه مطيشه، ما كندير لا مطيشه لا ربيع. وكما كتشوفوا هنا ها نتوما عندي تقريبا كيلو ديال القرعة خوتي، موجودة دابا الفصل ديالها، موجودة دابا القرعة. يعني حاولوا مهما كانت تاكلوها بزاف في الكسكسو، الصوبات، شويوها، ديروا اي حاجة بها لانه زوينة بزاف القرعة صحية. وهنا عندي جوج بطيطات زيزين ديال البطاطا في الكسكسو، وعندي شوية ديال السلاوي، وعندي خيزو. ما عندناش اللفت، ما عندناش les choux، ما عندناش. هادو هما المكونات الخضرة اللي غادي ندير بها كسكسو. كيجي بنين بزاف وكيجي رائع اخوتي خواتاتي، فجربوه صحي بالسميده ديال الدراره، كيجي رائع وزوين بزاف. المهم هادو هما المكونات. غندي دابا الدجاج ديالي يتقلى مزيان في ديك اللقامه حتى يتقلى مزيان، عاد غادي ندير الخضرة والكسكسو. راه غنوريكم كيفاش غندير ليه. ها نتوما خوتي خواتاتي كما كتشوفوا، ها هي السميده ديال الذرة. ها نتوما كما كتشوفوا، ديك السيمانة درتو بالسميده غليظة، هاد السيمانة غنديرو بالسميده رقيقه كما كتشوفوا. ها نتوما ها السميده، ها نتوما كما كتشوفوا، ها هي، ها نتوما كما كتشوفوا، ها هي هادي. غادي ندير ليها بحال هكا وغادي نبسبسها بقاو معايا. وها نتوما خواتاتي بعد ما وريت لكم، ها نتوما جاني شوية غليظة، جاتني فيها الرقيقة، راني غربلتها. ها نتوما خرجت منها، ها نتوما خرجت منها هذا، خرجت منها هاد الرقيقة وشديت غير الغليظة. ها نتوما كما كتشوفوا شديت غير الغليظة. ودابا غندير ليها زيت الزيتون، غنحربلها بالزيت، غنحربلها بالزيت مزيان، بالزيت باش ما تلصقش ليا. وغنحربلها بشوية ديال الماء ونخليها على ما يغلى ليا الماء وندير الخضيره، ومن بعد غنرجع معاكم ان شاء الله. ودفعوا ليها الماء بزاف، يعني ثلاثة تفويرات غديروا ليها، ودفعوا ليها الماء مزيان، تسقيوها مزيان باش ما تجيكمش قاصحة، حيت راها ديال الدرا راه قاصحة شوية. ونوريكم ان شاء الله النتيجة خوتي خواتاتي، بقاو مع الفيديو ان شاء الله، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. وانتم اخواتاتي بعد ما حربلتها بالزيت مزيان بالزيت، انتم كما كتشوفوا حربلتها مزيان بالزيت. دابا غادي ندير ليها الماء على ما تغلى ليا البرمة، غندير ليها دابا الماء كما كتشوفوا، غندير ليها شوية الماء ونخليها واحد 5 دقائق تشرب على ما ندير الخضرة يغلى ليا، تغلى ليا البرمة ديالي، ندير الخضرة صافي. وغادي ندير السميده ديالي تفور. ايوا ونخليكم ان شاء الله تشوفوا النتيجة. ثلاثة الفورات وتدفعوا ليها الماء مزيان كما قلت لكم. يلا خوتي الله يعاونكم تشوفوا النتيجة ان شاء الله. ها انتم خوتي خواتاتي بعد ما كانت السميده ديالي جاهزة، ها انتم كما كتشوفوا، ها انتم راه كتجي حبه حبه، خاصكم غير خاطر ليها شوية وما تخليوهاش تعجن، تسقيوها مزيان وديروا ليها 4 ديال الفورات، 4 ديال الفورات وتسقيوها مزيان وتعطيوها الخاطر، راه كتجي زوينة بزاف وواعره، كتجي وبنينه وزوينه بزاف وصحية. المهم دابا غنسقي وغنوريكم النتيجة ان شاء الله. ايوا ها انتم اخوتي، ها القصريه كما كتشوفوا، ها انتم راها كتجي رائعة وما نعاود لكمش قسما بالله كيجي واحد المذاق راها ما يمكنش، واحد المذاق كيجي راه ما يمكنش، راه كتجي بنينه بزاف وكتجي واعرة بزاف. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتردوا عليا في الكومونتيرات. راه زوينة وصحية بزاف اخوتي خواتاتي على المصران، وكما كتعرفوا راها خالية من الجلوتين، ما فيها لا جلوتين لا والو، وصحية وزوينه وما فيها لا خضروات بزاف. يعني كما كتعرفوا كثرت غير خيزو والقرعه، كتجي زوينة وبنينه بزاف. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو وتجربوه وتبارطاجيو وديروا لقى الاعجاب، وشكرا لكم بزاف. وكنعاود نقول لكم جمعه مباركة والسلام عليكم، والله يسهل علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين اخوتي. والسلام عليكم والله يعاونكم.